كنت قاعدة أنا ورفيقتي وسألتني، قالت لي ليه الواحد بحب؟ طلعت فيها قلت لها ما في سبب، هيك بحب، بس يمكن بتتعدد الاحتمالات. قالت لي كيف يعني؟ قلت لها فجأة بيدخل شخص على حياتك وكل شي بيتغير. يعني في ناس بتحبهم لأن بتحس معهم بالأمان وفيك تبني معهم أحلامك، وفي ناس بتحبهم لأن بيذكروك بحالك، بتشوف حالك فيهم، بتشوف حياتك من جواتهم. وفي ناس بتحبهم لأن بيذكروك بحدا، وهالحدا بعيد وهو أقرب شخص بالإحساس لإلهم. وفي ناس بتحبهم لأن بيكملوا النقص اللي فيك، بتاخد منهم لتكمل حالك. بس رغم هالاحتمالات ولا واحد فيهم الحب. قالت لي كيف؟ قلت لها لأن بحب عن جد ما بيلاقي سبب، يعني هيك بتحبهم هيك لأن هيك مثل ما هن بكل العلل اللي فيهم. لا انت بتعرفي ليه بتحبيهم ولا هن بيوم رح يعرفوا. قالت لي وشو رأيك انت بالحب؟ قلت لها بالحب ما في رأي، الحب بيجي بيتملكك، ويا بيكون إلك يا بيعيشك فترة حلوة يا بيكون سبب موتك. الحب حلو والحب بشع، الحب بيضحك والحب ببكي، ولما يقرر يزورك الحب بدك تكوني متوقعة الاحتمالين. يعني يا بتنامي انت وعم تبكي من الضحك، يا بتنامي عم تبكي من الوجع. قالت لي إذا هيك أنا بفضل ما أحب، بسكر على الحب. قلت لها هيدي الشغلة الوحيدة اللي ما خصك فيها، منه قرارك، منه شي بيرجعلك، هيدا شي بيتملكك، وبين يوم والتاني بتكوني وقعتي ضحيته. الحب له ثلاث حالات، ثلاث حالات بس. إذا صدقت البنت بخونها الشب، وإذا صدق الشب بتخونه البنت، وإذا صدقوا اثنيناتهم بخونهم القدر. قالت لي أوف، وما حدا بيبقى بالآخر؟ قلت لها سامعة بمثل حظه بيفلق الصخر؟ ايه هيدا هو نيال اللي بيشتاق لحدا وبيلاقيه حده. العالم كتيرة والمشاكل تعددت. عندك هيدا الإنسان اللي ناطر حدا، وهيدا الحدا ناطر حدا تاني. وفي عندك هيدا الإنسان اللي بتسأليه بنص الليل ليه بعدك ما نمت؟ بيقلك لأنا عم فكر. بتسأليه بمين؟ بمين عم بتفكر؟ بيقلك عم فكر باللي ناموا. وفي عندك هيدا الإنسان اللي عطول بتلاقيه شارد بيضحك، بس لما تتطلع بعيونه بتعرفي إنه هاي الضحكة كذبة، كذبة كبيرة. وفي عندك هيدا الإنسان اللي بيقلك خلص أصلا صار عبارة عن سطر من قصة مرقت بحياتي، بس لما تطلعي فيه بتعرفي منيح إنه ما عنده الجرأة ليحط نقطة بآخر السطر. وعندك هيدا الإنسان اللي بتحسيه كتير مخنوق، بس كل ما تسأليه شو بيك بيقلك ماشي. بتعرفي إنه ما بده يحكي لأن صعب حدا يفهمه شو حاسس. وعندك هيدا الإنسان المبسوط، مبسوط لأنه حده. غصبا عنا رح يجي إنسان على حياتنا يزعلنا ونحن نراضيه، يجرحنا ونسامحه، يبكينا وما بعمرنا نقدر نبكيه. غصبا عنا حنضل نحبه، غصبا عنا ما حتمشي القوانين عليه، بس بدنا إياه يضل حدنا، ليه؟ لأن هيك، ما في سبب، هيك. كل ما تغمض عيونك بالليل بتقولي شو أشوفك أنسى كل ناسي وأضمك، كل همي يا حبيبي بس أضمك. لو أشوفك أنسى كل ناسي وأضمك، كل همي يا حبيبي بس أضمك. أنت وينك عيوني مشتاقة لعينك، أنت وينك.